السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله إخواني وأخواتي مشاهدي ومشاهدات قناة مكافح الشبهات، وأهلا وسهلا بكم مع هذا التحدي. أخونا الشيخ أحمد سبيع تحداني في فيديو عن صحة الإسلام، وأنا قبلت هذا التحدي، وفي نفس الوقت قررت أن أتحدى الدكتور عبد الله العجيري والدكتور سامي عمري والدكتور منقذ السقار أن يذكر كل واحد منهم دليلا على صحة الإسلام وصدق النبي صلى الله عليه وسلم وثبوت رسالته العظيمة المباركة. التحدي اللي هذكره النهاردة هو دليل عيني مشاهد يجب على كل عاقل أن يؤمن به، لأن من يجادل في المسلمات العقلية يكون مجنونا في نظر العقلاء. بس هو قال إن مدة التحدي لا تزيد عن 7 دقائق، وأنا احتمال أطول شوية فاعذروني مقدما. النبي صلى الله عليه وسلم أخبر عن أشياء غيبية ستحدث، فمنها ما حدث في زمانه عليه الصلاة والسلام مثل هلاك أمية بن خلف وغيره من صناديد كفار قريش، ومنها ما حدث بعد وفاته عليه الصلاة والسلام مثل فتح مصر، فقال لأصحابه: إنكم ستفتحون مصر، فإذا فتحتموها فأحسنوا إلى أهلها فإن لهم ذمة ورحمة. وكذلك أخبر عن فتح بلاد كسرى، وجاء هذا الكلام على لسان الصحابي الجليل عدي بن حاتم الطائي الذي سمع هذا الكلام من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة ورآه يتحقق أمام عينيه. في صحيح البخاري عن عدي بن حاتم قال: بين أنا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ أتاه رجل فشكى إليه الفاقة، يعني بيشتكي من الفقر، ثم أتاه آخر فشكى إليه قطع السبيل اللي هو قطع الطريق، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا عدي، هل رأيت الحيرة؟ والحيرة مكان قديم في العراق مجاور للكوفة. قال عدي: لم أرها وقد أنبئت عنها. قال النبي صلى الله عليه وسلم لعدي: فإن طالت بك حياة لترين الضعينة المرأة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف أحدا إلا الله. فقال عدي بن حاتم: فقلت بيني وبين نفسي: فأين دعار طيء الذين قد سعروا في البلاد؟ وكانت قبيلة طيء قبيلة مشهورة بأنها قبيلة قاطعة للطريق، فعدي بن حاتم بيقول: فأين قطاع الطرق في طيء الذين قد سعروا البلاد؟ ثم قال له النبي صلى الله عليه وسلم: ولئن طالت بك حياة لتفتحن كنوز كسرى. فقال عدي: كسرى بن هرمز. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كسرى بن هرمز. ثم قال المصطفى عليه الصلاة والسلام: ولئن طالت بك حياة لترين الرجل يخرج الذهب أو الفضة ملء كفه يطلب من يقبله منه فلا يجد أحدا يقبله منه، إلى آخر الحديث. قال عدي بن حاتم: فلقد رأيت الضعينة ترتحل من الحيرة حتى تطوف بالكعبة لا تخاف إلا الله، وكنت في من افتتح كنوز كسرى. وبيقول عدي بن حاتم للتابعين: ولئن طالت بكم حياة لترون ما قال النبي أبو القاسم صلى الله عليه وسلم، يعني الرجل يخرج المال ملء كفه. طيب كده في نبوءتين اتحققوا في حياة عدي بن حاتم بعد وفاة الرسول صلى الله عليه وسلم. طيب هل تحققت النبوءة الثالثة؟ يقول الحافظ ابن حجر العسقلاني: وأخرج يعقوب ابن سفيان في تاريخه من طريق عمر ابن أسيد ابن عبد الرحمن ابن زيد ابن الخطاب بسند جيد، قال: لا والله ما مات عمر ابن عبد العزيز حتى جعل الرجل يأتينا بالمال العظيم فيقول: اجعلوا هذا حيث ترون في الفقراء، فما يبرح حتى يرجع بماله يتذكر من يضعه فيهم فلا يجد فيرجع به، قد أغنى عمر بن عبد العزيز الناس. يعني حديث صحيح في 3 نبوءات تحققت كلها بشكل كامل وواضح. طيب ممكن واحد يقول لك: أيوة بس أنتم يا مسلمين أكيد اخترعتم هذه الأحاديث ووضعتموها في كتبكم زي ما اليهود والنصارى حرفوا كتبهم. هقول لك: هذا الكلام يمكن أن ينطبق على أي أحد إلا على المسلمين، لأن المسلمين لا يقبلون بروايات الوضاعين الذين يضعون ويؤلفون الأحاديث حتى ولو كانت في صالح الإسلام. يعني يبقى الحديث في صالح الإسلام ومع ذلك لا يقبله علماء المسلمين أبدا، لأنه غير مطابق لشروط الحديث الصحيح أو الحسن. وهذا ليس كلامي فقط، بل هذه شهادات متواترة من غير المسلمين.
جاء في دائرة المعارف الإسلامية التي ألفها المستشرقون تحت عنوان نقد المسلمين للحديث. تقول الدائرة: لا يعد الحديث صحيحا في نظر المسلمين إلا إذا تتابعت سلسلة الإسناد من غير انقطاع، وكانت تتألف من أفراد يوثق بروايتهم. وتحقيق الإسناد جعل علماء المسلمين يقتلون الأمر بحثا، ولم يكتفوا بتحقيق أسماء الرجال وأحوالهم لمعرفة الوقت الذي عاشوا فيه وأحوال معاشهم ومكان وجودهم ومن منهم كان على معرفة شخصية بالآخر، بل فحصوا أيضا عن قيمة المحدث صدقا وكذبا، وعن مقدار تحريه للدقة والأمانة في نقل المتون، ليحكموا أي الرواة كان ثقة في روايته. ويسمى نقد الرجال باسم الجرح والتعديل. وأما الأديب والروائي والمؤرخ اللبناني جورجي حبيب زيدان فيقول: إذا كان هذا شأن خرافات العرب القديمة، يعني قبل الإسلام، فكيف بأخبارهم المدونة في الكتب مما أجمع عليه النسابون في صدر الإسلام؟ خلي بالك بقى كويس، بيقول إيه: والرواة لا يقبلون رواية إلا بعد تحققها بالإسناد الصحيح لما تعودوه من تحقيق الأحاديث النبوية أو نحوها من الأخبار الدينية في ذلك العصر، فالعرب يعدون من أكثر الأمم تحقيقا في الرواية وأكثرهم تدقيقا في حفظ ما يروونه. وأما المستشرق كارل بروكلمان فيقول في كتابه تاريخ الشعوب الإسلامية: ولقد نقل إلينا المسلمون كل ما قام به النبي من أعمال صغيرة كانت أو كبيرة في تلك الأيام بدقة وإسهاب. وأما المستشرق صموئيل مارجوليوس فيقول: ولكن بالرغم من أن نظرية الإسناد سببت متاعب لا نهاية لها أحيانا بسبب الأبحاث التي ينبغي القيام بها لتوثيق كل راو وإلفهم وضع الأحاديث وتقليدها أحيانا في سهولة، لا يمكن الشك في قيمتها في ضمان الصحة. تاني: لا يمكن الشك في قيمتها في ضمان الصحة، والمسلمون على حق في فخرهم بعلم الحديث. إيه رأيك؟ ولذلك بعض أهل العلم كان يرى كفر من يكذب على النبي صلى الله عليه وسلم. يقول الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله: ولقد اتفق العلماء على تغليظ الكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأنه من أكبر الكبائر، حتى بالغ الشيخ أبو محمد الجويني فحكم بكفر من وقع منه ذلك، وكلام القاضي أبي بكر ابن العربي يميل إليه. ممكن واحد يقول لك ماشي، الكلام ده للناس اللي كانت بتكذب على الإسلام، فما رأيك في من يكذب لصالح الإسلام، يعني بيخترع أحاديث لصالح الإسلام؟ اسمع الإجابة من حافظ الإسلام في وقته ابن حجر العسقلاني، يقول: وجهل من قال من الكرامية وبعض المتزهدة أن الكذب على النبي صلى الله عليه وسلم يجوز فيما يتعلق بتقوية أمر الدين وطريقة أهل السنة والترغيب والترهيب. شوف ابن حجر بيسميهم جهلة. قال: واعتلوا، يعني العلة عندهم ايه؟ بيستدلوا بايه؟ قال: واعتلوا بأن الوعيد ورد في حق من كذب عليه لا في الكذب له. قال ابن حجر: وهو اعتلال باطل، لأن المراد بالوعيد من نقل عنه الكذب سواء كان له أو عليه، والدين بحمد الله كامل غير محتاج إلى تقويته بالكذب. طبعا مش محتاجين نقول ان الكرامية فرقة من فرق اهل البدع، والمتزاهدة دول جماعة من العباد الجهال وليسوا من علماء المسلمين، فنحن لا نقبل روايات الكذابين حتى لو كانت في صالح الإسلام. يعني الحديث اللي احنا ذكرناه صحيح بالفعل، لأن جميع رواته ثقات عدول معروفون بالأمانة والحفظ والضبط. واحد يقولك بس اللي انت قلته ده كويس وجميل، لكن ليس هذا هو الدليل العيني المشاهد الذي يجب على كل عاقل أن يؤمن به. هقول لك هذا هو النوع الثالث من الأشياء التي أخبر عنها النبي صلى الله عليه وسلم ووقعت في زماننا فنراها نحن الآن بأعيننا. حينما سئل عن علامات الساعة قال: أن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. قال الإمام النووي: ومعناه أن أهل البادية وأشباههم من أهل الحاجة والفاقة، يعني الفقراء، تبسط لهم الدنيا حتى يتباهوا في البنيان. تمام، هل هذا وقع؟
شوف الدول العربية كيف يبنون أعلى الأبراج، حتى إن أعلى برج في العالم موجود في بلد عربي. فكيف لرجل أمي لا يقرأ ولا يكتب أن يعرف أن هذه الأمور ستحدث؟ وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن أكون قد وفقت في الإجابة على تحدي الشيخ أحمد سبيع، كما أرجو أن أسمع الرد على هذا التحدي الذي طرحته من الدكتور منقذ السقار والدكتور سامي عمري والدكتور عبد الله العجيري، حفظهم الله جميعا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.